عامه لكثير من الناس يعني كما نقولوا بالعاميه يشخر ما يعرفش الاسباب يعني، وحتى يزعج محيطه في بعض الاحيان في الاسره. في اسباب معينه كما للشخير هذا يعني الدائم، ما نقولوش يعني لانه فيه شخير يعني محدود يكون نتيجه عن تعب مثل ارهاق شديد في اليوم، لكن الشخير مستمر يعني اللي يصبح يعني عاده عند الانسان وحتى مرض. في اسباب محدده ليه دكتور؟ هذا الشخير وشن هو الشخير؟ رغم اللي أنه راوي يديرانجي اللي يكون قدامك ولا الزملاء، الشخير هو الإنسان عنده حاجز للتنفس العادي. الإنسان العادي ما يتشخرش، لازم نصيبه سبب تاع الشخير. الشخير مش مشكل، الشخير مشكل لأنه يصرى بالأخص توقيف التنفس. وقلت لك الإنسان لما يكون راقد لازمه الجهاز التنفسي يخدم. لما نشخر راي كاينين بالفرنساوية يقول لك أبني، هي توقيف التنفس ويصرى عندها عامل بوضعية النوم دكتور؟ كيف؟ عندها يعني علاقة بوضعية النوم، لأنه في كثير من الأحيان تلقى الإنسان مثلا معوج راسه لما يرقد ولا هي حاجز، لأن عندنا هنا القرجومة باه نتنفسوا لازم الهواء يتسرب بسهولة. لما تكون معوج ولا حقيقة هذيك مؤقتة، ولكن نهضروا على الشخير اللي ممكن يؤدي للوفيات. هاي لان كاين توقيف التنفس، وداتنا ما تقبلش توقيف التنفس، لان التنفس هو اللي يجيب لنا الاكسجين بالاخص الدماغ. اذا كاين انقطاع تاع التزويد كاين بزاف ناس يقول لك نوض تخنقت يعني. هي حقيقة فعلا يتخنق، لان الجهه هذه راهي تنغلق. عليه يقول لك ابني، الابني نمثلوش، قول هذوك اللي الغواصين اللي ما يتنفسوش يقطعوا التنفس، هذيك اللي خطيرة جدا. سببها الأساسي هو السمنة. علاه نهضروا على السمنة، لوبيزيتي هي اللي تؤدي لهذه الوضعية. وكاين بعض الأمراض التنفسية مثلا كما الربو، كما الحساسية، كما هما اللي يعرضوا غير التأثير على التنفس. وهذه قلت لك بأن المكان وين نرقدوا أكتو لازمنا نفهموا النوم بصفة